انت خايف منه؟ يلا شد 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 دي يلا شد دي ما تخافش شد ما تخافش ما تخافش شد لا ما تخافش انا عايزك ما تخافش يلا شد يلا شد شد دي يلا يلا خليك جدع تعال تعال ما تخافش ما تخافش تعال تعال امسك شد شد جامد شد جامد قول له مش بخاف شاطر يا سيف مين ده مين ده شد ايوه اجمل قول له انا مش خايف قول له انا مش خايف يلا قول له ايوه انا مش خايف راجل اه والله انا راجل راجل والله انا راجل ايوه انا راجل ما بيخافش سيف اهو ايوه انا مش خايف قول له انا مش بخاف اوعى سيف اوعى يا صاحبي